La grande est là pour vous. Vous êtes tous dans une seule et unique famille, la famille de la confrérie, la famille des architectes. On est tous là amenés à se serrer les coudes, à être tous ensemble, parce que nous avons, nous vivrons, et nous vivrons tous les mêmes problématiques et les mêmes difficultés dans l'exercice du métier d'architecte. عام تأسيسي من الجمعية الوطنية للمهندسين المعماريين الشباب. كان أسسوا هذه الجمعية اللي غادي تضم جميع المهندسين المعماريين الشباب في إطار جمعوي اللي كيشتغلوا في جميع الإدارات وفي جميع المكاتب، واللي عندهم كيحملوا النقطة اللي كتجمعهم كاملين والرابطة اللي كتجمعنا كاملين هي مهنة الهندسة المعمارية والمصلحة ديال المهندسين المعماريين. احنا كاملين كنشتغلوا في إطار الهيئة الوطنية للمهندسين المعماريين، وكنحاولوا نشتغلوا على النقاط اللي ما كاينش عند لي زاتريبيسيون ديالها ولا ما كاينش في الاختصاصات ديال الهيئه الوطنيه للمهندسين المعماريين، باش نكملوها ونشتغلوا اون كومبليمونتاريتي و سو سونيجي، يعني تحت لواء الهيئه الوطنيه للمهندسين المعماريين. كنضموا كذلك لينا جميع الطلبه ديال الهندسه المعماريه اللي درسوا في جميع المدارس ديال الهندسه المعماريه واللي معترفه بهم الدوله عن طريق الامانه العامه للحكومه، اللي غيمكن لهم من بعد يشتغلوا بصفه خاصه ولا في القطاع العام. كنت اعتبر انا هو رئيس والمؤسس ديال هذه الجمعيه الوطنيه للمهندسين المعماريين الشباب بصفتي انا الحامل المشروع، وجمعت الناس لمده ديال 6 شهور بعد حوارات ولقاءات مع مجموعه من المهندسين المعماريين الشباب اللي حقيقه استجبوا بطريقه ايجابيه وعجبتهم الفكره وانضموا لنا. والهدف الاسمى ديال هذه الجمعيه هو الحفاظ والدفاع على مصالح المهندسين المعماريين. Bonjour, Camille Albadji, architecte exerçant dans le privé, diplômée de l'Université Polytechnique de Valencia en Espagne. Je suis secrétaire générale actuellement de la JAM. Et nos objectifs au sein de l'Association des jeunes architectes du Maroc sont la revalorisation du métier d'architecte au niveau de tous les secteurs, public et privé, ainsi que créer une synergie entre les architectes. Rétablir l'esprit de confrérie et d'entraide entre les architectes, de solidarité, et rétablir aussi l'éthique au sein de la profession.